هلا والله وسهلا، كيف حالكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله اموركم زينة. وش سكين تطلع هذا على اساس اني بسوي حركات. الله اكبر. وش الحركات؟ امي تقول الله اكبر. يما وين الام اللي تدعم ولدها؟ انا ادعمك ولا ابو ايش تبي ازين بس. يا حبيبتي إيه. والله والله انت ما تقصرين. لا بدعم. اليوم عندنا قطعه. ايه طبعا شوفوا قص الصدق يعني. لا تكون القطعة ذيك اللي تقول وش هي؟ ايش تقول وش هي؟ ام 22,000. لا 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 لا، قطعه اليوم إيه. صدق. ايه انا جايبها يعني متشهوي عليها. ايه الله يهنيك يا رب ويحفظك. يعني صدق صدق القطعة هذه من يعني اكثر قطعه انا احبها. ايه صراحة. ومن تقييمات ومن الاشياء اللي شفناها وسويناها، هذه القطعة اللي هو tenderloin هو من الافضل بالنسبة لي. ليش؟ قليل ال fat اللي فيه، هذا واحد. ايه زين. الشيء الثاني طبعا جايبينها واجيو المرة هذه، شوف كيف طالعه. جايب 4 قطع عازم عليها خواتي كلهم واهلي واخواني، 4 قطع طبعا. ايه ما شاء شيء الله، ما شاء الله. خرافي، شيء جميل. الله يجعله اللي هي بالعافية. tender. قبل ما ابدا واشويها انا عندي شيء خفي، شرط بسيط. يلا. مو بشرط عاد، بس انه يعني شيء خفيف. يعني اقتراح. اي اقتراح. اقتراح. قبل ما اشويهن ايه. 2 ابى اشوي لاخواتي. ايه. و2 انا عندي يمكن 4 أو 5 اشخاص جايين المغرب. ايه. وموعدهم انا قايل لهم الله يحييكم، ودي اعطيهم قطعتين. لا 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 ولا امك. لا اجل اعطهم القطعتين ال4 كلها ما يسون. يلا لو هي ذبيحة ولا على ما قال قعود. يا حبيبي. اي ايش قصدك؟ اي يعني قطعي انا ما هي لا اي والله شويات. يما شويات بس تراها دسمة. خلي احنا نربعك بس، وحنا على ما قال ناكل غدانا. الله يغنيك ويكثر خيرك. وراها بس خلاص خل ربع ويبي يجون يعانين وتعطيهم قطعتين ما يصلح. ما يصلح؟ لا خليك يعني اعطيهم. اي خليك مرة. شكرا. لا بس شكرا. لا مو شكرا شكرا. بسوي لكم. ما تسوي الا روح اشر اجل، ولا روح جيب منه ولا منه، خلهم يجون يتهنون فيهن ولا عندك مشكلة، احنا ولا الحمد نذوقه كبر. والله الله يغنيك ويكثر خيرك. والله انت ما تقصرين. طيب اشوفها اسمعيني. سم. طيب خلاص ابشري. يلا اللي تشوفين بس شوفي. اي يعني عندي هذه. اي ابى اسويها ولا يلا هذه بسويها لان عندي باقي اللي هي قطعتين. سوى كلها ولا ضيوفك مرة. كفو والله. الله يجزاك خير. قول بسم الله. اشويهم كلهم يما الحين؟ ايه خلاص اشوي امهم هذا جايين جايين من الرياض. الا خلاص اجهزهن صح؟ اي جهزهن ازين. بسم الله. ما شاء الله. نحط معها نكهة بسيطة. ما شاء الله. حلو. شيء بسيط. انا ترى سهل امرك. فهم؟ اقفل عليها لازم عشان ريحه. قول بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوا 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 شوفوا. يا سلام. بسم الله. أقدرها وأحبها لأنها خفيفة.